جمعة مباركة. طبعا اليوم جمعة، حاليا بالصلاة. من الزلات وعزمي على ترك ما يعرض لي من السيئات. طبعا حاليا خلصنا صلاة. ابو طحي صاعد صاعد، ابو طحي شي صاعد. طبعا رجعت للبيت، تغديت وبدلت، وهسه رايح الفاتحة، عندي فاتحة هنا بالكوفة. هذا من البرلمان رجال. احنا اليوم من قبل القرار بعد ما عندنا اشكال راح نجيب راح. طبعا اليوم كنت بالورشة، الورشة التدريبية، ورجعت للبيت، بدلت، وحاليا جاي للشركة. حاليا وصلت للشركة، الشركة. طبعا حاليا جاي للجامعة الزهراء، عندنا اجتماع. طبعا حاليا خلصنا اجتماع واجيت المسجد الكوفة ازور. ضبط نار، وهسه انت بعد هذا يمك هذا القرار بالعقارات يصير بالله العظيم. يا صباح الخير. طبعا حاليا بالبلدية، كنا خلص بنص ساعة لأن أرجع عند مرافعة. طبعا كملت مرافعة ورجعت للبلدية. ويا صباح الخير. طبعا حاليا جاي المحكمة، محكمة النجف. يا صباح الخير. طبعا حاليا رايح للحلة، بس بالبداية راح اروح المكتب اخذ المعاملة، ومن هناك اروح الجراج. ابن عمتي اللح مو هيك. والله قاضي. طبعا من تنسى شغلة، انا مجربها يعني اكثر من مرة، من ياخرني شيء لازم يطلع لي شيء ثاني، فهسه طلعت ناسي محفظتي بالبيت وراجع البيت، فراح ارجع البيت اجيب محفظتي وارجع الجراج. وبعد شلعان قلب بين المحفظة اللي نسيتها، وبين المعاملة اللي عايفها بالمكتب، وبين هسه الدور طلعت لي الخردة، ما لين ما عندي خردة 25 عندي، وما عندي خردة ابو التاكسي، فاخيرا وصلت للتقاعد. دار التقاعد بعد. خلنا نتمزج، هسه يستحق ولا ما يستحق؟ يا صباح الخير. طبعا ما صورت لكم امس ما رجعت للبيت، وما صورت لكم التفاصيل، فاليوم يوم جديد، وحاليا جاي للطابور. طبعا حاليا من المحكمة جيت للبلدية. طبعا حاليا خلصت الشغل وراجع للبيت. يا صباح الخير. طبعا حاليا جاي انا واخوي صلاة الجمعة. ولدى مقتدى مقتدى مقتدى، يا الله يا محمد يا علي.